السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا مزيانين وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا الفيديو، تعطلت شوية في اليوتيوب، ميكت شوية عليه الصراحه. ما كانش عندي الكانه ديال المونتاج ديال الفيديو وديال انني نحط فيديو. بعض المرات كتوقع هكذا، المهم الناس اللي عندهم اليوتيوب يكونوا عارفين هذه القضيه. بعض المرات كيكون ال moral طالع، كتبغي دير فيديو تحطهم، وبعض المرات ما كيكونش عندك يعني ال moral انك تمونطي الفيديوهات وتبارطاجيهم. المهم مع العلم انني مصوره جوج فيديوهات اخرين من غير هذا ديال شي، كان وصلنا واحد ال pedido صورته لكم، ومصوره واحد الفيديو ديال ال cursos اللي زعما تقدروا ديروهم وتجبروا الخدمة بسهولة من بعد ما ديروهم. المهم من بعد قولوا لي في التعاليق من فيديو بغيت نحط لكم المرة الجايه، واش ديال شين اولا ديال ال cursos. المهم هنا غادي نديكم معايا الكاريفور. صراحة مشيت غير بالصدفة ولقيت بزاف ديال الحاجات زوينين وبزاف ديال ال ofertas، وقلت نشاركهم معاكم. هذاك الشيء علاش حطيت الفيديو الاول ديال كاريفور. المهم اول حاجة هي هاد المرايات هادو، صراحة زوينين فنين، كاين بزاف ديال الاشكال، راه يعني حاطينهم لتحت. المهم كاين بزاف التشكيلات وداروا فيهم 50% ديال ال descuento. بحال هادو راهم كانوا تقريبا شي 19 اورو ورجعوهم ب 8 اورو 99. عاوتاني هادي فنه، كانوا حتى هما ب 22 رجعوهم ب 10.99. هاد الطابلو هذا المهم راه فيه الوان مختلفة لتحت، هما بحال ديال الحديد، كان ب 34 رجعوه 17 اورو 90. هادو عاوتاني المهم كاملين هاد المرايات فيهم 50% ديال ال descuento، وكاين بزاف ديال الشكيلات وبزاف ديال اللوينات، وراهم كبارين زعما ماشي صغار بزاف. هادو اغلبية كانوا ب 15 اورو ورجعوهم ب 6 اورو و99. وهنا لتحت كاينين شي وحدين شوية صغار، كانوا ب 9 اورو وشي حاجة، ردوهم ب 3 اورو 99. هذا عاود حتى هما طابلوات في الابيض. المهم راه كاين بزاف د الاشكال، خصكم يعني هكا تجيو وتشوفوا، يعني تجبدوهم وتشوفوا بيديكم. صراحة زوينين، انا عجبتني هاد ال oferta. وهادو طباصل جابوهم على حساب ال Navidad، على حساب راس العام، حتى هما فنين، طباصل ديال الزاج ماشي papel ولا شي حاجة ولا كارطون، وكبارين، راه فيهم 32 سنتيم في القطر ديالهم، وفيهم بزاف ديال اللوينات مختلفة. وعجبني انهم فيهم داك الديكور زوين، وداك الجناب ديالو فيهم هذيك ال purpurina، يعني هكذا كتبري. كاين في ال gris داك اللي وريت لكم في الاول، في l'argenté في الفضي، كاين هذا بحال المهم بحال احمر بحال كرونه، هذا حتى هو في داك ال gris. كاين هادو الذهبيين، صراحة زوينين هكذا شي طارطه ولا شي كاطو. وكاين هذاك في ال rosa بحال ال rosa bébé. المهم جابوا صراحة بزاف الحويجات هكا ديال الدار وديال الكوزينة اللي فيهم ofertas. وهادو اللي فيهم زوين انهم يديروا 3 اورو 99، ولا خديتو 3 تخلصوا غير زوج وتاخذوا الثالث gratis. وهاد البويضة البنات هما عجبوني الصراحة، راهم كبارين، هادوك المدورين ب 3 اورو و99، القطر ديالهم 31 سنتيم، يعني راهم كبار. وهادوك اللي ovales الاخرين اللي غنوريكم دابا ب 4 اورو و99، صراحة حتى هما زوينين، يعني السيراميك ديالهم زوينة. وهادو حتى هما عجبوني، شوفوا الجناب ديالهم راه داير عليهم بحال الفضي، راه كاينين في هذا الفضي هذا. ومن بعد غادي نوريكم حتى ال dorados حتى الذهبيين. هذا الكبير حتى هو فيه 31 سنتيم، الثمن ديالو 3 اورو 50. وهذا صغير تقريبا واحد 26 سنتيم يمكن، وحتى هذا اللي بحال شوية غارق، هادو ب2 اورو و99. المهم انا غادي نوريكم الذهبيين ديالهم حتى هما الصراحة فنين، كيبانوا عاد احسن من هادوك الفضيين. هما هادو هاد الكبار كيف ما قلت لكم نفس الثمن مع هادوك الفضيين، 3 اورو 50 هاد الكبار. والاخرين اللي شوية صغار هذاك اللي يعني فيه ال fondo، والاخر صغير 26 سنتيم ب2 اورو 99. صراحة الثمن ديالهم مزيان وزوينين، يعني هاد الحويجات هكا جابوهم غير على حساب ال Navidad. غادي نوريكم شي شكالات هنا اخرين عجبوني. شوفوا هادو فيهم داك design زوين، هادو ب9 اورو و99، حتى هما يعني راهم كبارين ماشي صغار بزاف، يقدر في الكاميرا يبان لكم بانهم صغار ولكن راهم كبارين. وفيهم هاد المتوسطين ب4 اورو 99، وفيهم الصغارين كاع ب3 اورو 50. وهادو واخا هما ماشي نفس ال tamaño دايرين لهم نفس الثمن 4.99 اورو، حيت راه هادو اللي غنهز في الاول يعني más largos طوالين على هاد الاخرين، ولكن دايرين لهم نفس الثمن. وهادو حتى هما طباصل ديال الكريستال ديال الزاج، ولكن راه ماشي بحال الاولين اللي وريت لكم. هادو يعني فيهم واحد اصلا النوع ديال الزاج ديالهم مختلف، ما جايش lisse، ما جايش liso يعني الزاج ديالهم. وحتى هما جايبين فيهم تقريبا كاع اللوينات، في الفضي، في ال rosa، هاد الذهبي هذا، وفي الاحمر. بحال هادو مثلا اللي كيكونوا هكا فيهم اللوينات ما تجبروهمش يعني todo el año، تقريبا كيجيبوهم غير في هاد الوقيته ديال النبيضات. وكيف ما قلت لكم دايرين فيهم ديك ال oferta ديال 3 por 2. هاد الكوكوط حتى هي شفتها oferta وبغيت نصورها لكم ب 44 اورو وفيها 6 يوترو. صراحة الماركة ماغافيسا واعرة، انا عندي كوكوط ديالها، عندي دابا هادي شي 3 سنين، خرجت لي زوينة بزاف. كاينين هادو البنات هما بغيت نوريهم لكم، هادو ماشي oferta ولا هادو دائما هذا هو الثمن ديالهم، غير هاد المرة جبرتهم يعني بزاف وقلت نصورهم لكم. هاد ال platos هادو المهم ديال الزاج ديال الفران يعني دايرينهم 5.99 اورو بزوج. الكبير فيه شي 32 سنتيم والصغير 26، وفيهم شكيلات مختلفة. كاين يعني ماشي كاملين نفس ال design، ماشي كاملين نفس الديكور. حتى هادو راه تقريبا بحالهم 5.99 اورو كيكونوا زوج، يعني صراحة الثمن جد مناسب. هادو جايين cuadrados مربعين، هذا اللي فيه هاد ال design 5.99 اورو، وهادو ب 6.99 اورو حتى هما ديال الفران وفيهم زوج. هادو مهم راهم دائما كاينين في كاريفور. وهنا جيت للجهة ديال الكسوة والحوايج، راهم دايرين في الكسوة والحوايج ديال ال niños ديال الدراري الصغار 25% في كلشي الكسوة، من غير الملابس الداخلية والتقاشر اللي ما فيهمش هذيك 25%. المهم هنا هادو بغيت نوريهم لكم، انا غنوريكم غير دوك الحويجات السخونين اللي عجبوني، pijamas pijamas. المهم راهم دايرين فيهم 25% كيف ما قلت لكم، ماشي غير في ال pijamas، في الكسوة كاملة ديال ال niños من غير التقاشر والملابس الداخلية. وصراحة هاد ال pijamas البيجاما اللي دايرين فيهم descuento سخونين يعني ديال هاد الوقت، والموديلات كاملين زوينين الصراحة، الموديلات كاملين كيحمقوا لا ديال الوليدات ولا ديال البنات. وكاينين شي حاجات حتى ديال النساء الكبارات راه فيهم هاد 25%. المهم انا من بعد راه غادي نوريهم لكم. بحال هاد البيجاما هادي راه ديال الكبار، و pantufas حتى هما كاينين شي وحدين ديال الكبار. وكاينين بزاف ديال الحاجات هكا في يعني فيهم ال décoration ديال النبيضات ديال راس العام، بحال هاد التريكويات هادو عاود زوينين وسخونين ديال الصوف حتى هما. مهم كاملين فيهم 25%، حوايج ديال الدراري كاملين. المهم انا عجبوني بيجامات، هداكشي اللي يعني ركزت لكم غير على البيجامات صورتهم لكم. صراحة فنين وسخونين. انا مجربه البيجامات السخونين ديال كاريفور، كيبقاو زوينين، كيبقاو هما يعني ال calidad ديالهم زوينة. المهم كان هذا هو الفيديو، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق ديالكم، ما تنساوش تخليو لي في التعليق شمن فيديو بغيتوني نحط لكم المرة الجاية، واش ديال ال cursos اولا ديال نشارك معكم ال pedido ديال شيان. المهم تهلاو في راسكم كاملين، وشكرا لكم على المشاهدة. مع السلامة.